هما الكبيدات ديالي. دابا راني خارجه نتمشى شوي كم. هاد الميكه ها هي فيها 100 درهم باش شرينا هادشي، 100 درهم. ها هي هنا كاينه داك الديريو ب2 دراهم. ها ال paquet الحنة شحال تدير الحسن؟ 140. وهاد ليبره هذه، بلاتي نوريها لكم. هانتوما هاد البرة تدير 3 دراهم. هاد الديريو كيدير 2 دراهم. Paquet الحنة كدير 140. تحية للحنايات. هنا هنايا الزريعة، شريت الزريعة وكاوكاو. انا نشارك معكم هادو الملابس الدخلانية، هادو تا هما كيلوطات. ها بيجيمة ب600. زعما راه شريت الحوايج، ما عنديش اخوتي باش نشري، والله ما عنديش اخوتي باش نتكسى. قلت اللهم نشري غير هاد البويجيمة هي ب600. هادشي اللي كاين. هانتوما البويجيمة اللي شريت، هاي بويجيمة طويلة لا غلا لا مسكين. خارجة دابا نتمشى شوية. ها هو الحسن فين واقف كيتسناني. نتوما بيجيمات ديال 600 فنين ديال 600. هانتوما بيجيمات ديال 600 تبارك الله. لا راه ما كاينينش ديال 600، ما كايناش شي حاجة. هانتوما هادو ديال 2400. شو هادو شحال زوينين تبارك الله. جيو عند هاد المرا كاينه في حي البيعات ما شاء الله. ولا مازال الطابله مني تعمر. مازال غادا تعمر الطابله. عرفتي هذاك الشيء زوين. بيجامات 600، هادو ديال 400، 2400 ريال وتقدر تصاوب معاكم فيهم ما شاء الله. وانا خديت من انا خديت من الموديلات اخرين مدرب. ها انتم تبارك الله هادو 2400 وبالدرور ديالهم ما شاء الله. والله ما تخاف. ها انتم هاد البيجامات 120 درهم بالدره. حتى هما 120 درهم بالدره ما شاء الله. غزال هادشي بلدي وفن. ها انتم ما شاء الله هذه جلابه، شوفوا تبارك الله 5000 ريال ولكن بالجويبات ديالها. بالفولار عرفتي ديالها. بالفولار ديالها فنه. ها انتم شوفوا من التحت حتى الفوق، شوفوا تبارك الله. ما كاينين البنانه الشينال ديال الصحراء ديال سوس تبارك الله. هي كيف يديروا داكشي ديال العرايسات ديال ليلة 27. شفتوا مجموعين عباد الله. عرفتي الدنيا كيفاش عامرة، واو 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 عامرة بالزنطة قالت الداخل. حنايا هربنا طلعنا بحالنا ما قدرناش. السلام عليكم متابعين ديالنا. على قولة الله اكبر كبير عند الله. شارك معكم الفطير ديالي البسيط، ما قدرتش ندير حتى حاجة، هادشي اللي قسم الله. درت كويس ديال اتاي، درت كويس القهوة، درت عوايصير، شوية الحوت، شوية البغرير، تميرات، شباكيه بيضات، هادشي اللي قسم الله، شوية البلبوله. هذا ما كان. راجلي اليوم جاه العطش بزاف، قال لك جاه العطش قيل غادي يجي في. ايوا الكويدات ديالي هادشي اللي كاين. شوفوا هاد البريريت ديالها تاي بالنعناع. قلبي دارني اخوتي، واليوم تتقرصني الكلوه ديالي، قتلوني الكلاوي. انا ما كنصوم ما والو، قتلوني الكلاوي ما عرفتش علاش. ها كنشرب الماء، قالك ما تنشربش الماء، انا لكل ساعة فيا الشحفه. ايوا الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. ربي كيصوت ويعفو في واحد الساعة، الله ربي كيصوت ويعفو في واحد الساعة. الحميدين الشاكرين. الحسان جاك العطش اليوم بزاف، ها ياك ما شربتيش الماء دابا؟ ايوا صافي شرب حريره وباش غادي يفوتك العطش، وعاد تشرب عوايصر، ما تشربش الماء هو الاول. ايوا الله يقدرك، يصوموا لك بالكمال ان شاء الله. ايوا ما تلقاو ما نصوروا معاكم، تنشاركوا معاكم اليوميات ديالنا وصافي. اليوم ما قدرتش نصور معاكم في الكوزينة، والله ما قدرتش اخوتي كاع نصور معاكم. نطلب الله سبحانه وتعالى يوقف معاكم، ونطلب الله يسهل عليكم، ونطلب الله يفتح لكم ابواب الخير، واللي مريض الله يشافيه، واللي ناوي شي حاجة زوينة الله يكمل عليه بالخير، واللي ناوي شي خديمه ولا شي حاجة سميتو الله يكمل عليه بالخير يا ربي، واللي محروم من الذرية الصالحة يا ربي، وهاد العواشر يفرحوا ويفرحنا حتى حنا معاه. نطلبوا الله سبحانه وتعالى يسهل علينا وعليكم. هذا ما كان. واللي ما عندوش وريقاته، واللي خارج المغرب في الجالية ما عندوش وريقاته، نطلبوا الله سبحانه وتعالى يتقادوا الوريقات ان شاء الله. وكاع اللي ناوي يصايب شي حاجة في طريق الخير الله يكمل عليه بالخير. والله. واللي مسجون مسكين الله يطلق سراحو، الله يطلق سراحو يا ربي. شنو المثال ديالي تقول صايمه تنقروض، الله يطلق سراحو مسكين، الله يطلق سراح المسجين المسجونين، يا سواء مراة ولا راجل ولا اللي كان، الله ربي هو يحن عليه، وربي هو يطلق سراحه، وربي يرد به. وكل محروم مسكين من شي حاجة الله يكمل عليه بالخير. هذا ما نقوله. نقول لكم عواشر مبروكه، وادخل على خوتي وخواتاتي بالصحة والهنا وباش ما كتمناو يا رب العالمين. الله يفرحكم، الله يفرح كل مسلم. هذا ما نقول لكم. الله يسهل عليكم. مالك الحسن شنو خصك؟ ها ماشي عندنا شي حد حرق شي حاجة، شي واحد حرق شي حاجة، الدخان دخل عندنا، حنا ما عندنا دخان، ما عندنا. سد الشرجه مع سد من شي حاجة، ريحه الحراق يا خوتي، شي واحد تحرقت ليه شي حاجة مسكين. الدخان من عند هاد الفوقانيه تحرقت ليهم شي حاجة، ما عرفت. حليتي باب الزنقة تخرج هاد الريحة. ايه والله يدير لي فيها الخير. شي واحد مسكين تحرقات له شي حاجة والله، وي حارة. خليكم اخوتي راني تخنقت. شي حد في الجيران تحرقت له شي حاجة.